هنا حازم حشاد البكريه بتاعتي، بنتي الكبيره. انت محجبه في رمضان بس؟ لا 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 لا، انا لسه ما قلتش. هتلعب معانا لعبه ما تقولش اه ولا لا ولا تعمل كده ولا تعمل كده. جاهزه؟ جاهز. ماشي. بتذاكري كويس؟ اكيد. ايه اكتر ماده بتحبيها؟ دراسات. اشمعنى؟ تحديدا التاريخ. اشمعنى؟ ليه؟ عشان انت اللي بتديني. بجد؟ يعني انت بتحبي الدراسات عشان بدالك. تعالى لو بديكي مثلا انجليزي، هتحبي الانجليزي اكتر حاجه؟ انا بحب الدراسات. انا بحبها. طب والدين ما بتحبوش؟ بحب. ليه؟ عشان ماما بتديهولك صح؟ عشان هي ليه الاسئله دي؟ اسئله عاديه يعني، بلاش الاسئله دي. بلاش الاسئله دي؟ اه. ماشي. بتحبي اكتر اكله ايه؟ الكشري المصري. الكشري المصري؟ اكيد. بتاع تيتا ولا بتاع ماما؟ تيتا بتتفرج على الفيديوهات دي، خدي بالك. ها؟ الاتنين زي مين؟ ماشي. زي ماسك صح؟ زي ماسك.